ازول ولا نازول، غنبقاو ديما على الفضح ديال القوالب ديال الحسن ابن تهامي القلاوي. ايه، وقف حمار الشيخ في العقبة. ايه، هذاك القوالب ديال الحسن ابن تهامي القلاوي، هذوك اللي خلاهم مكتوبين في الوراق وغاديين بيهم، وعاطينونا داك العصابة ديال الزريبة، داك العروبية، دوك الأعرار، داك الخامية المشرقة، عطاوهم داك الوراق هما ديما سالتين. خصك تعرف القوالب علاش تيسلت داك محمد السيكليست وخوتو ديما هربانين ومهربين معاهم العاقة ودايرين المشاريع على برا. خصكم باش تعرفوا القوالب ديال داك الهروب. تقول له خدم خدمتك، تبع داك الوراق اللي خلى الحسن ابن تهامي القلاوي. دابا تنشوفوا حنايا هاد السفارات دول العالم علاش يدير السفارة في اي دولة؟ باش يحل المشاكل ديال الجالية ديالو. حنا لا، الزريبة تتحل السفارة عفوا، كتحل السفارة للرشاوى وباش تجسس على الأحرار. وصفتوا لي واحد الجاسوس، واحد القمقم ديال الحبس، وجهو ديال امو مخسر، جا عندي المرة الأولى. هما راه عاطينا القنت فين تنبيع ونشري، الشارع فين تنقعد، باش يكون في علمكم هادشي كله، باش تعرفوه. تنعاود لكم انا هادشي باش تعرفوه. فصفتوه واحد الوجه ديال امو مخسر، واحد التخسيره عنده هكا طول الوجه ديال في الجهة ديال الشمال، ولابس واحد النضاضر داير كي الجن، جاي داير راسو قالك باغي يبيع الحوايج، قالك راه هو باغي يبيع الحوايج. انا باغي نبيع شي حوايج. قلت له ديال اش هاد الحوايج؟ قال لي ديال الدراري الصغار. قلت له هنا ما تيلبسوش ولادهم الشياطه، فهمتي، ولادهم تيشريو لهم الجديد، بان يكون في علمك. مشى هو غير تيتجوسس دابا وما بيش الحوايج. قال لي منين جاي لعندي مقصد، انت عربي؟ قلت له انا ماشي عربي، انا عربي ما عربي. هو ما بغاش يقول لي مباشرة واش انت من الزريبه. قال لي واش انت عربي؟ قلت له انا مصري. وبقيت تنتحدث معاه باللغة العربية الفصحى، وعبد الحرام راه عايق، راه عارف، فهمتي. قلت له من اين انت يا اخي؟ قال لي من مدينة القنيطره. قلت له فين تسكن انت في القنيطره؟ قلت له تنعرف القنيطره مزيان، خدمت في الخبازات في ذاك الجوطيه، بعت وشريت ولاد وجي، وانا عرفتو، عارفني وشايفني في اليوتيوب وجاي يتجسس عليا. شوف على سفارة ديال الويل. جا عندي المرة الثانية عاوتاني جايب واحد الصباط وجايب هذوك ديال ال prise ديال الضو اللي فيهم ثلاثة والكبير في الضو ديال ال prise. تم جاي لعندي واش تشري هاد الصباط وهذاك ال prise؟ قلت له هاد الصباط وسير بيعو للسفير ديالك ديال الزريبه، بغيت يشوف فيا. هذا سير بيعو لذاك السفير، زعما بينت له انت راك جاسوس ومخبر مندس، وجاي لعندي تقلقني، انا ما عندك ما تصور مني، بان يكون بعلمك، فهمتي. حشيت له داك الحشيه، داك الصباط، وسير دير السفير بيعولو. دابا تيخدموا غير عبيد، تيخدموا مخبرين ومدلولين. تالي قلت له، سولته المرة الاولى قلت له انت فاش خدام؟ قال لي انا خدام مع واحد اللبناني وتنخدم الصنعة ديالي الخياطة. قلت واش تخيط القفاطن، الجلالب، الكوستيمات؟ قال لي لا، تنخيط بال ordinateur. قلت له انت تتخيط البشر. شوف شنو تيصيفطو، شوف على مستوى الناس كدير السفارة تتحل مشاكل الجالية ديالها. وتشوفوا وتبين الانشطة ديالها وتبين الثقافة ديالها. هادو تيحلوا السفارات باش يعطيو الرشوة وينشروا الديكتاتوريه وينشروا الخزعبلات. انا دابا هنا محشي في وسط منهم، راه جاوبوني، قلتها لكم راه جاوني في وسط العياشه. بالحق راني تنخدم خدمتي باش نساليو مع هاد التواطؤ ونساليو مع هاد الخزعبلات هادي. شي دابا تزيرت وليدي. قال لك المخزن، قال المخزن، قال لك المخزن، قال لك هذاك الجالية اللي كاينه في الجزائر قال لهم دخلوا للزريبه بالسيف على دين امك. عرفتوا داك القالب ديالكم مشالكم، حقاش عارفين راسكم نتوما هادوك غير مخبرون المندسين او جواسيس محشيين في الجزائر من عهد داك الانظمة السابقة اللي كنتم تواطئين معاها، اللي راهم في السجون في الحراش واللي راه هربان وغادي يجيبوه. فهمتوا؟ دابا عرفتوا راسكم تفضحتوا، هذيك الفيزا عاوتاني نزلات عليكم كي الصاعقة. اييه دابا هذيك فرجاتكم صافي. كنتي تتمشي لتونس تطبع من كتسالي 3 شهور في الجزائر وما عندكش الحق تتمشي لتونس تطبع وكتولي تدخل. دابا تونس اصبحت عليك غالية، خصك الفلوس في السفارة وخصك تقبض ال service في السفارة وتقبض الموعد في السفارة وعاد فلوس الطيارة. دابا جاتكم تونس غالية، غتولي بالسيف عليك غتمشي للزريبه. بالحق منين تدخل للزريبه وتولي تبغي ترجع للجزائر يقولوا لك فين غادي، سير رجع للزريبه. هادشي علاش دابا المخزن منين تفضح وتفرش شنو قال لكم؟ قال لك الجالية المجليه اللي في الجزائر دخلوا للزريبه. باينة واضحة وباينه واضحة. لحقاش دابا المخزن راه تيدفع بخنا زعما اجيو في حالاتكم، عندي امك بالسيف عليه، اما كون معانا ولا مع غانا. كياكل الخبز في الجزائر في الحقيقة خصو يبقى بالجزائر ويموت في الجزائر وما يعرفكمش نتوما. نتوما كتعرفوا الجالية في العالم غير باش تدخل العملة. اريافه سالاو لدين امكم العملة، والو سالاو لامكم العملة وسالاو لامكم الخزعبيلات. دابا تيقول لكم تحرير جمهورية الريف، سالالكم داك القوالب وداك داك الشطحات وداك الردحات وداك الوراق اللي خلى الحسن ابن التهامي القلاوي اللي تنفضحوه. صافي وقف حمار الشيخ في العقبة. ايوا سلام وتحية للناس الطيبين، وخرجنا نشوفوكم بهذا الفيديو. وعاشت جمهورية الريف، والموت ولا المذلة، وشعارنا الموت ولا المذلة.